في بعض العيانين بييجي فاكر إن هو هيعمل العملية في الكلينيك، يعني متخيل إن إحنا مش هنعمل عملية هنا، لأ طبعًا. مهم جدًا اختيار المستشفى، إحنا دايمًا كل عملياتنا في مستشفى كبير، ما ينفعش أعمل عملية في مستشفى صغير، أهم حاجة الsafety، فاختيار المستشفى ده حاجة مهمة جدًا، لإن في بعض العيانين بييجي فاكر إن هو هيعمل العملية في الكلينيك، يعني متخيل إن إحنا مش هنعمل عملية هنا، لأ طبعًا. فمهم جدًا إن إحنا بنشتغل في مستشفى كويس، ال النضافة، التعقيم، حاجة مهمة جدًا، الnursing مهم جدًا، اختيار دكتور التخدير إنه يكون حد استشاري وحد أستاذ جامعة كويس جدًا، لإن التخدير مهم جدًا في العملية، إن أنا أبقى شغال تحت ضغط منخفض عشان يبقى الfield عندي ما فيهوش أي blood عشان الأمان للpatient، فاختيار التخدير ده مهم جدًا. طبعًا. كمان اختيار الأدوات اللي باشتغل بيها، إن إحنا جايبين أحدث الأدوات، أحدث الآلات الجراحية، أي آلات جراحية حديثة هتلاقيها عندي، البيزو، أحدث جهاز بيزو، أفضل جهاز هتلاقيه عندي، عشان عايز أوصل بالنتايج عندي لأحسن مستوى. كمان اختيار الفريق الطبي المساعد، إن هم دكاترة متخصصين عارفين شغلهم، عارفين متابعتهم كويس، الnursing اللي بنختاره معانا، الspecial nurse اللي بتبقى مع المريضة بتستقبلها في المستشفى، بتبقى معاها في كل الخطوات الحجز وما بعد العملية.